السلام عليكم ورحمة الله الشباب، مرحبا بكم في فيديو ديال تصحيح امتحان اللي حطيتو لكم في الباج في الفيسبوك. الغالبية ما فهمش التصحيح. الوغ من بعد ما صيفط ليا شحال من واحد منكم على اساس هاد جوج تمارين اللي بنتو ليا ما فهمتوهمش بزاف اللي فيهم التحليل، غادي نحاول نديرهم لكم غير نشرح التمرين، واللي بغى التصحيح مكتوب راه كاين في الباج. الوغ الباج راه نحط لكم اللين ديالها في التحت، وعلى بركة الله. بالنسبة لهاد التمرين هذا pour dégager certaines propriétés flow, des chercheurs ont réalisé une expérience sur 3 sols montrés que le document 1. يعني بنا عندنا 3 ديال الانواع ديال التربه اس 1 تربه اس 2 تربه اس 3. بنا نعرفوا لي بروبريتي فيزيك ديال هاد التربات، يعني الصفات الفيزيائيه ديالهم. اشنو درناهم في واحد لو تيب، ودرنا المهم درنا واحد الغربه لتحت هنا، وبدينا وحطينا التربه الاولى، التربه الثانيه، التربه الثالثه. كبينا في كل تربه 100 مليلتر ديال الماء، وفي التحت درنا واحد تيب اللي كنجمعوا فيه داك الماء اللي خرج اللي كيترافيرسي هاد لوصول هذا، يعني اللي داز من هاد التربه وتريكيبيغا لينا في هاد لو تيب. بوغ لوصول 1 كبينا 100 مليلتر وخرجت لينا منه 80 مليلتر. اذا لوصول 1 احتفظ بواحد النسبه اللي هي ديال 20 تقريبا، ديال 20 مليلتر. لا ميم شوز بالنسبه للصول دو كبينا 100 مليلتر خرجت لينا 70، بالنسبه للصول 3 كبينا 100 مليلتر خرجت لينا 88. الوغ هاد الدوكيمون كتهضر على هاد التجربه هادي، يعني لو فيلتري او بيان لو ترافيرسي لو سول اللي الماء اللي كبينا وخرج لينا من تحت. الوغ لا كيستيون رجعوا الله يهديك. الوغ لا كيستيون الاولى شنو قال لك؟ Quelles propriétés physiques du sol montrer cette expérience. Alors les propriétés physiques اللي شفتوهم كاينه من غير لا تيكستير ولا ستركتور ولا تيب دو سول اكسترا، كاينه لا بيرميابيليتي ولا كاباسيتي دو ريتونسيون اون، يعني النفاذيه وقدره الاحتفاظ بالماء. بعد اول مساله النفاذيه كيفاش كنحسبوها؟ بي كتساوي في 3 اللي هو الفوليوم ترافيرسي ليشونتيون sur T1 T2 moins T1. T1 هي لو طون ديال فاش طاحت لا بروميير غوت، يعني الوقت فاش طاحت اول نقطه، و T2 هو الوقت فاش طاحت اخر نقطه من هاد النقط اللي كيدوزو هاد لي شونطيون. بالنسبه لهاد السؤال هذا خصني نجاوب عليه ونكون ذكي. الوغ بما انه ما عطاونيش هنا لو طون ديال بروميير غوت و ديرنيير غوت، ما عطاوهاش ليا، الوغ ماذا اش غندير؟ باردون الله يهديك. دونك بقات ليا واحد البروبريتي فيزيك اللي هي لا كاباسيتي دو ريتونسيون اون اون. دونك لو بروبريتي فيزيك montrer cette expérience c'est la capacité de rétention en eau. مزيان. بالنسبه للسؤال الثاني calculer cette propriété pour les trois sols. الوغ اش غدير سي ار او بيان في 3، كل واحد كيفاش كيرمز ليها، كل استاذ واش مكيعجب. اش غتساوي؟ يعني الماء المحتفظ به من طرف التربات كيساوي الماء اللي كبينا في الاول ناقص الماء اللي خرج، يعني سي ار كتساوي في ان موان في 2. فهنا في هذا الوصول هذا عندكم 100 ناقص 180 يعني احتفظ ب 12. عندك في هنا 12 غنعقلوا عليها، هنا 12، هنا 100 ناقص 70 هي 30، وهنا 100 ناقص 80 هي 20. اذا اكبر وحده كاينه عند لوصول 2. فهمنا؟ لوصول 2 هو اللي يحتفظ بزاف ديال الماء، حيت عطيناه 100 وخرج لينا غير 70، يعني احتفظ ب 30. هذا احتفظ ب 20 وهذا احتفظ ب 12، يعني اقل واحد احتفاظا بالماء هو اس 3. دونك كومباري لي فالور كالكولي، غتقول لي اودي d'après la question précédente, je constate que IS1, IS2 porte une capacité de rétention en eau plus grande que le sol IS1 qui est même plus grand que le sol IS3. يعني غتقول لي انني لاحظت ولا الاحظ ان IS2 احتفظ لينا بواحد الكميه ديال الماء اللي كبر من IS1 والذي بدوره أكبر من S3.
هذه هي لا ريبونس ديال لا كيستيون. شوفوا غير راه الاسئله مكتوبين كاينين في لاشين في الباج بيرسونيل. كتب غير ميلود المدان ولا شوف اللين لتحت وغادي توصل الاجوبه. دونك قال لك اسيدي لو دوكيمون 2 représente l'évolution de la capacité de rétention en eau selon la texture du sol. يعني هذا راه درتوه في الدرس وراه عندكم غير هذاك اللي عندكم في الفيديو اللي حطيت ما قبل الاخير، راه غير هذاك فيه لو ريزيرف ايتيل يعني وفي فيه ريزيرف ايتيل او بيان لو ديسپونيبل وفيه لو نون ديسپونيبل. هنا عطاوكم غير لا كاباسيتي دي روتونسيون اون. اشنو كتلاحظوا هنا؟ عندنا هنا الماء المحتفظ به بدلاله لا تيكستير دو سول. كما كتعرفوا ان لو صابل لي بارتيكول دو صابل بلي غرون كو لي بارتيكول دو ليمون كي لو ميم بلي غرون كو لي بارتيكول دارجيل. لارجيل عنده الحبات اللي كيكونوا صغار بزاف، يعني كاين واحد العلاقه. هذا السؤال كيطرح بزاف، كيقول لك كي لي لا غولاسيون اونتر لا كاباسيتي دي ريتونسيون اون او اي لا تيكستير دو سول. من هنا غتخرج غير من هذا ان قد ما صغارت لا تيكستير دو سول la capacité de rétention en eau augmente. Alors, la capacité de rétention en eau augmente avec la diminution du diamètre des particules qui constituent le sol. يعني أن القدرة الاحتفاظ بالماء كترتفع كلما نقصات قطر الحبات اللي كتكون التربة. كنتمنى أنني نكون وصلت لكم الجواب. Donc le document 2 représente l'évolution de la capacité de rétention en eau selon la texture du sol. Comment varie la capacité de rétention en eau selon la texture du sol? هادشي اللي قلت أن la capacité de rétention en eau, je constate d'après le document 2 ou la graphe, je constate que avec la diminution de la taille des particules, la capacité de rétention en eau augmente. وحبس وغتشد النقطة ديالك. Donc en utilisant les documents 1 et 2 préciser la texture de chacun des trois sols. Alors يكفي أنك هنا حسبنا الكاباسيتي دي ريتونسيون. هنا فهاد مثلا نجيو الاس ان لقينا فيه 20، غتجي هنا تقلب على 20 21 تقريبا 20 كاينه هنا، غدير الاسقاط على هذا غتخرج لك. المهم حاول تجيبها هي هذيك، غدير الاسقاط غتخرج لك ليمون. غتقول لي لو سول اس 2 دابخي علاش درت الاسقاط هنا؟ حيت هنا قال لك دوكيمون 1 اي دوكيمون 2، يعني خصك تستعمل هذه وهذه. الو غادي شنو عطاتني؟ هذه عطاتني لي فالور نيميريك وهذه غندير عليها البروجيكسيون. الوغ اس ان غنهزو 20 غنديرو البروجيكسيون على هذا الخط وغنهبطو لقينا حدا ليمون ولا فوق ليمون غنقولوا هذا لو سول هذا هو ليمون. الا لقيناها الوسط ديال ليمون والصابل غنقولوا سول صابل ليمينو، ولكن هذا غيكون لو سول ليمون. و اس 2 شحال لقينا فيه 30، غنجي 30 28 35 تقريبا 30 غتكون هنا. الا درتي الاسقاط غتلقى سول ارجيل. دونك لو سول دو اي ان سول ارجيلو. بالنسبه اس 3 88 100 ناقص 88 12 تقريبا 7 هنا. الا درتي الاسقاط غتلقى ان سول صابل. دونك اس 3 صابل، اس 2 ليمون، اس 1 ارجيل. نتمنى انكم فهمتوا هذا التمرين، ونعاود نذكر راه التصحيح كاين في لاباج ديالي في الفيسبوك. اذا سالينا ليكزيرسيس 2، دابا نمشيو ليكزيرسيس 3. Alors pour l'exercice 3, pour montrer l'influence du sol calcaire, on réalise une expérience sur l'Epinus litus. عقلتوا على هاد النبته راه شرحتها لكم في الفيديو اللي فات، اخر فيديو. l'Epinus litus c'est un plante ou bien une plante calcifuge، هي غير محبه للكالكير، qui ne sont pas développées sur le sol calcaire. شفتوها؟ هي لا تحب الكالكير ولا تنمو على الكالكير، ما كيحملوش بعضياتهم بالعربيه تعربت. دونك تو كوم لو شينلي، بحال هي هاد ليبينوس ليتيس دايره بحال الشينلي. يعني بما ان ليبينوس ليتيس لا تحب الكالكير
إذا الشي حتى هي لا تحب الكالكير، عقلوا على هادي، يعني شاربة من هذاك الشيء اللي كدير هادي كديرو هادي. On cultive les Pinus luteus dans علاش واخا on cultive les Pinus luteus dans des échantillons de sol qui diffèrent par leur pH. زينا هاد لي بينوس luteus زرعنا بزاف ديال التربات، تربة بي اش ديالها 5، تربة بي اش ديالها 7، تربة بي اش ديالها 9، تربة بي اش ديالها 11، المهم غادية وكتسال. échantillon du sol qui diffèrent par pH، يعني هاد التربات مختلفة من ناحية البي اش ديالها. Le document ci-dessus là هنا نقولو سي كونتر هادي جانبه montrer la variation de la quantité de CO2+ absorbée par cette plante en fonction du pH du sol. يعني اشنو كتلاحظوا ان هاد النبتة رغم انها لا تحب الكالكير، ولكن في ظروف معينة فاش كيوصل لبي اش يعني 9 هي كتاخد داك CO2+، ولكن فاش كيدوز 9 هاد البي اش كتاخد واحد الكمية كبيرة ان كونتيتي انورم دي زيون CO2+، رغم انها ما كتبغيش. تفهمنا؟ انا شرحت لكم هاد النبته داك النهار، قلت لكم بحال شي دري صغير كيعرف هو بلي الفانيد وبيبون وداكشي مضر. تفهمنا؟ ورغم ذلك فاش كيكون داك الفانيد وبيمو كياكلو، وهاد الفانيد وبيمو كيلهي داك الطفل انه ما ياكلش داكشي اللي غينفعو. تفهمنا؟ وبالتالي سيموت الا بقى كياكل داك بيمو. تفهمنا؟ باسراف. حتى هاد النبته فاش واخا هي ما كتحملش CO2+ لي سول كالكير اللي فيهم CO2+، ولكن فاش كتحط في السول كالكير كتاخد واحد الكميه كبيره ديال لي زيون CO2+. الوغ اش كيطرى ليها هاد الكميه الكبيره اللي خداتها في المقابل كتبلوكيها باش ما تاخدش دوك لي زيون الاخرين اللي هما مهمين للصحه ديالها، كي سون انديسبونسابل ا لور دو ديفلوبمون. سي بور سا كتموت في هاد لو سول، ماشي ما كتعيش، ماشي ما كتنبتش فينا نبتات كتموت اكوز ديال هاد التصرف هذا ديال انها كتاخد واحد الكميه كبيره ديال CO2+. كنتمنى انكم تفهموا هاد لابارتي هادي، راه ساهله ماشي شي حاجه، ما تعقدوش الامور، خذوا الامور ببساطه. راه بزاف هادوك سيرتو هادوك اللي عندي في الواتساب ما كتعقدوا شنو هو كابليس، استاذ داك كابليس ما عرفش. كابليس هو واحد ليون كتاخدو النبته ببساطه صافي، مهم ليها باش النمو ديالها. الوغ اودي الله يهديك انت. دونك décrit la variation de l'absorption de CO2+ en fonction du pH du sol. Décrire la variation de l'absorption du CO2+ en fonction du pH du sol. هنا غادي توصف التغير ديال امتصاص CO2+ بدلالة البي اش. اش غتقول لي؟ جو كونستات d'après le ou bien la courbe ou bien la courbe représente ou bien le document représente la variation de l'absorption de CO2+ en fonction de pH. Je constate que avec l'augmentation de pH, la quantité des ions CO2+ absorbés par la plante Lepinus luteus augmente. وممكن تفسر بزاف، ممكن تقول ليه je constate que entre pH 5 et 9 la quantité des ions CO2+ absorbés par la plante Lepinus luteus est variée ou bien augmentée lentement mais après un pH supérieur à 9 la plante Lepinus luteus a absorbé une grande quantité de CO2+, ou bien l'absorption de CO2+ par la plante Lepinus luteus augmente rapidement. المهم كل واحد يعبر بطريقته، سينو راه كاين الاجوبه في الصفحه ديالي الشخصيه ماشي ديال المركز. Donc interpréter l'absence de chélice sur un sol calcaire, sachant que le fer est essentiel pour le développement des plantes chlorophyllien et que CO2+ à la limite l'absorption de fer. في الكتاب ديالكم عطاوكم K+, l'aïon ديال البوتاسيوم، ودابا عطاوكم الفير Fe. كما قلت لك ان ديك الشينلي فاش كتحط في السول كالكير كتاكل غير داك CO2+، كتهتم غير بهذا وكتنسى دوك لي زيون الاخرين. دونك اش غتقول لي هنا؟ لا un peu le chenillier est un plante calcifige mais lorsqu'il cultive dans les sols calcaires il absorbe
une quantité énorme des ions Ca2+, ce qui empêche l'absorption des autres ions essentiels à leur développement. essentiels à leur développement. صافي هادشي اللي غتقول لي. المهم هذا هو الجواب مقترح، وانت شوف الجواب في الاخرى. راه قال لك هنا Ca2+ كيحبس هذا باش ما تمتصوش، تفهمنا؟ دونك ثالثا déterminer les facteurs pédologiques qui influencent la répartition du Shinli. هاد pédologique شك فيها واخا. les facteurs influencent la répartition ديال لو Shinli هي la nature du sol. la nature du sol هي الاولى، واش السول كالكير ولا ماشي كالكير. تاني حاجه لو بي اش دو سول، حيت هي على ما اعتقد هي كتبغي دوك لي سول لي بازيك، تفهمنا؟ كذلك ممكن تزيدها حتى داك لا كاباسيتي دي ريتونسيون اونو ديال لو سول، تفهمنا؟ يلا نتمنى انكم فهمتوا هاد جوج تمارين. بالتوفيق ان شاء الله. حاولوا تركزوا على الدرس ديالكم، وتركزوا على داكشي بسيط، خذوه ببساطه، وما يكون غير خير ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.